الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. في هذا الفيديو إن شاء الله سوف نقوم بحساب تكامل دالة مثلثية. إذن لدينا إي يساوي تكامل من 0 إلى بي على 4 لواحد على كوسينوس إكس أس 4 دي إكس. إذن لحساب هذا التكامل نقوم باستعمال تقنية المكاملة بالأجزاء، لذلك يجب كتابة التكامل إذن على شكل ماذا؟ على شكل تكامل جذع دالتين، ومنه التكامل إي يساوي إذن 0 بي على 4. إذن كوسينوس 4 يمكن كتابته على شكل كوسينوس إكس كل استثنان في 1 على كوسينوس إكس كل استثنان دي إكس. بعد كتابة التكامل على شكل تكامل جذع دالتين، إذن الآن نختار الدالتين. إذن نختار دالتين U بريم و V. إذن نعتبر أن مثلا أن الدالة 1 على كوسينوس استثنان إكس هي U بريم دي إكس، والدالة الأخرى اللي هي 1 على كوسينوس إكس كل استثنان نعتبرها هي في دي إكس. إذن بعد اختيار إذن نضع U بريم دي إكس هي 1 على كوسينوس إكس كل استثنان، و في دي إكس 1 على كوسينوس إكس لكل استثنان. إذن هنا تلاحظ بأن الدالتين متشابهتين، لكن ليس دائما تكون هذه الحالة دائما متواجدة في جميع التمارين. إذن بعد اختيار الدالتين نقوم باستخراج دالتين جديدتين. إذن U بريم، إذا كانت U بريم دي إكس تساوي 1 على كوسينوس دي إكس، فإن إذن U دي إكس هي الدالة الأصلية للدالة 1 على كوسينوس دي إكس هي طونجونت إكس. ونقوم باشتقاق الدالة في بريم دي إكس. إذن هنا يجب تمكن من ماذا؟ من تقنية حساب الدالة المشتقة لمقلوب دالة. إذن في هذه الحالة يساوي ماذا؟ يساوي ناقص. إذن في هذه الحالة هي كوسينوس باستثناء إكس بريم على كوسينوس أس 4. إذن كوسينوس إكس الكل أس 4 اللي هي تساوي كم؟ تساوي إذن ناقص. إذن هنا أيضا يتطلب ماذا؟ تمكن من حساب مشتقة مربع دالة. إذن اللي هي 2 كوسينوس إكس في مشتقة كوسينوس إكس اللي هي موان سينوس دو إكس على كوسينوس أس 4 إكس. إذن بعد اختزال كوسينوس إكس، إذن ناقص مع ناقص هي 2، يتبقى لدينا 2 سينوس دو إكس على كوسينوس أس 3 إكس. هذه هي في بريم دو إكس. ومنه إذن تكامل إي يساوي كم؟ يساوي فقط إذن بين معقوفتين U في. إذن U في هي طونجونت إكس في في 1 سور كوسينوس إكس كل استثنان. إذن بي على 4 صفر ناقص تكامل من 0 إلى بي على 4 دي U دي إكس في بريم دي إكس طونجونت إكس في 2 سينوس دي إكس على كوسينوس أس 3 إكس دي إكس. إذن نعوض إكس ببي على 4. إذن طونجونت بي على 4 هي 1، وكوسينوس بي على 4 هي جذر مربع 2 على 2. بعد المربع تصبح ماذا؟ تصبح 1 على 2. إذن بعد القيام بعد تعويض إكس ببي على 4 نحصل على 2. إذن بعد تعويض إكس بالصفر يصبح الكل صفر، وبالتالي تبقى هنا 2 ناقص تكامل من 0 إلى بي على 4. إذن طونجونت إكس يمكن كتابته على شكل سينوس دو إكس
على كوسينوس دو إكس في نقوم بإخراج إذا 2 إلى خارج التكامل، وبالتالي تصبح ماذا؟ أس 2 تكامل 0 بي على 4 سينوس دو إكس على كوسينوس دو إكس. سينوس دو إكس إذا في سينوس دو إكس على كوسينوس إكس أس 3 دي دو إكس. إذا بعد تبسيط هذا التعبير، إذا إي تصبح إي تساوي 2 ناقص 2، إذا تكامل من 0 بي على 4. إذا سينوس إكس في سينوس دو إكس هي سينوس أو كاري إكس على كوسينوس دو إكس أس 4 دي دو إكس. واضح؟ إذا يساوي 2 ناقص 2 تكامل 0 بي على 4. إذا نقوم بتغيير سينوس أو كاري إكس إلى كوسينوس أو كاري إكس. العلاقة بين سينوس أو كاري وكوسينوس أو كاري هي إذا 1 ناقص كوسينوس إكس كل س 2 على كوسينوس إكس أس 4 دي دو إكس. إذا تساوي 2 ناقص 2 تكامل بي على 4، إذا 0 1 على كوسينوس إكس أس 4 ناقص، إذا كوسينوس س 2 إكس على كوسينوس أس 4 هي 1 على كوسينوس إكس كل س 2 دي دو إكس. هنا قمنا بتوزيع المقام على البسط، وبالتالي حصلنا على 1 على كوسينوس إكس أس 4 ناقص كوسينوس إكس أس 2 على كوسينوس إكس أس 4 اللي هي بعد اختزال كوسينوس أس 2 مع كوسينوس إكس أس 4 تصبح ماذا؟ تصبح كوسينوس إكس كل س 2. إذا هنا نطبق خطانية التكامل. إذا ناقص 2 إذا تكامل 0 بي على 4 1 على كوسينوس إكس أس 4 دي دو إكس. إذا ناقص مع ناقص هي زائد 2 تكامل 0 بي على 4 1 على كوسينوس إكس أس 2 دي دو إكس. إذا تلاحظون بأن هذا التكامل هو إي، وهذا التكامل عبارة عن تكامل إذا دالته الأصلية معروفة، وبالتالي إي يساوي 2 ناقص 2 إي زائد 2. إذا الدالة الأصلية لواحد على كوسينوس إكس هي فقط هي طونجونت إكس بين معقوفتين 0 بي على 4. نتمم حساب إي. إذا تلاحظون بأن إي ناقص 2 إي إذا بعد التبسيط تصبح 3 إي. إذا بعد إرجاع ناقص 2 إلى الطرف الآخر تصبح 3 إي. إذا تساوي ماذا؟ تساوي 2 ناقص، إذا 2 زائد 2. إذا نعوض إكس بي على 4، طونجونت بي على 4 هي 1، نعوض إكس بالصفر، إذا طونجونت صفر هي 0. وبالتالي تلاحظون بأن 3 إي يساوي 4، وبالتالي إذا قيمة التكامل إي هي فقط إي تساوي 4 على 3.